سلام البنات، صافا بخير؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكما كتشوفوا هذا الفيديو جبت لكم فيديو جديد اللي هو حلويات العيد. اليوم ان شاء الله غندير معكم ثلاثه ديال الشكيلات ديال الحلوى. اول شكل غادي نبداو بالفقاص. الفقاص اللي بزاف البنات كيعانيو منه، الفقاص اللي بزاف البنات كيتشكاو منه، كاين اللي كيتشقق ليها، كاين اللي كيتهرس ليها، الا كتبغي تقطع. المهم اليوم جبت لكم اسرار الفقاص المغربي الاصيل بالجزلان بالناف. بغيتو ديروا اللوز ديروه، المهم نتوما واختياراتكم. جبت لكم اليوم فقاص بالحيل ديالو، كيفاش ما يتهرسش ليه، كيفاش بزاف د الحوايج. دونك الا بغيتو كملوا الفيديو حتى الاخر وفعلوا الجرس، ديروا سبسكرايب، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش اللايك ديالكم. وصافي هادشي اللي كاين. دونك ندوزو ان شاء الله لطريقه تحضير الفقاص.
البنات هنايا غادي قلت لكم هنا كده تشوفوها ما جاتش ثقيله، ما جاتش زعما قاصحه وما جاتش رطبه بزاف بين وبين. وانا تقريبا خدامني ديال الدقيق كيلو وربع، كيلو وربع بحال هكا كيلو على حسب النوعيه ديال الدقيق. صافي هادشي اللي كاين غنقسموها على 4 ديال الكواري وغادي نخليوها صافي غادي نخليوها ترتاح واحد شويه، بغيتو ما بغيتوش بزاف ماشي مشكل. صافي هادشي اللي كاين بنات. هنايا قلت لكم بلي من بعد ملي كنقسموها قلت لكم غادي نوريكم واحد الطريقه اللي زوينه صراحه. الله البنات اللي عندهم مشاكل في الفقاس كيتقسم لهم اولا كيتهرس لهم في الفران، كيكونوا دوك التشققات في الفقاس الفوق، كاينه واحد الطريقه زوينه باش ما يتشققش لكم. دونك هنا كتبقاو كتقسموا لا كونتيت اللي خرجت لنا على 4 وكتحربلوها. المهم بغيتو الفقاس يجي غليظ راه كتخليوها غليظه، بغيتو الفقاس يجي ديالكم مشرور مجموع، انا جاني صغير مجموع ولكن تقطيعه. انا غنوري لكم قطعته يعني بجنب غادي كنقطع جنب وغادي كيطوال. المهم جاني زوين تبارك الله وجغال وخرج ليا بكميه كبيره يعني زوين صراحه عجبني. وانا اول مره كندير هذا ديال الجلجلان والناس ديما كندير داك ديال الفواكه الجافه. صافي غنبقاو كنحربلو كره كره وغادي نبقاو كنلولبو فيها وغادي نحطوهم في الطاوات هكا طوال وغادي ندهنو الطاوه بعدا. بالنسبه للفران البنات انايا كنت شاعله الفران ناقصه شويه، ناقصه غير شويه ماشي بزاف ومخليه يسخن. ما كتشعلوا الفران البنات حتى كتبداو هكا كتلولبو فيهم هكا باش كيكون الفران كيسخن شويه ماشي بزاف باش اون فوا تحطوا الفقاس ماشي يتحمر وما يطيبش من الداخل، لا لان حنا يطيب والتحمار حتى كنقسموه حتى كنقطعوه عاد كنحمروه. كما كتشوفوا دابا راه راني كنلولب هذوك الكرات اللي عندي ودرتهم رقاق، درتهم رقاق باش يجيني الفقاس زوين. ديروا بحسب الخمارات البنات راه كيتنفخ ملي كيطيب، راه كيتنفخ ملي كيطيب البنات. البنات لاستيوس الواعره واللي كتصدق واللي صراحه الله زوينه بزاف وما كتخليش لكم الفقاس يتهرس من الفوق او لا يتشقق لكم او لما تقطعوه يتهرس بزاف. البنات كيلقاو هذا المشكل في الفقاس وكيديروا مره ولا ما كيصدقش صافي ما كيبقاوش يعاودوا. لا غادي تعاودوا ان شاء الله من بعد هذا الفيديو. غادي تبركوا شويه على الفقاس بحال هكا ماشي بزاف البنات، ديروا بحسب انه كيتنفخ كيعرض غير شويه باش الا كان شي تشقق كتحيدوه وكتبقاو تقادو الجناب نتوما كتوركوا نتوما كتجمعوا او ميم طون نتوما كتقادو الجناب. هذه اول حاجه. صافي كتجمعوا الفقاس ديالكم ما كتوركوش بزاف، ما ديروا بحسب الخميره الفقاس راه كيتنفخ. صافي غادي ندخلوه للفران وننصحكم البنات في الفران ديروه في ليطاج اللي ماشي منها العافيه، اللي كاينين دو زيطاج الفوق ديروه في ليطاج اللي بعيد على العافيه باش يطيب ما يتحمرش. هنايا البنات ما غاديش نديروا البيض كيخلي ديك الريحه مزفره. درت الماء ودرت قهوه سريعه الذوبان على حسب اللون اللي بغيتو، غامق ولا فاتح. بقيت كنعاود دوكوش باش يلا يعطيني اللون، بقيت كنعاود كندير بالشيطه. البيض كيخلي واحد لوكو خايب وما كيعجبنيش بزاف. دونك الماء زوين او ميم طون كتفزقيه. البيض كينشفو هو اللي اساسا كيخليه يتهرس.
بنات غادي نبقى ندير خطوط متقاطعه. الديكور ما غاديش نقول لكم كيفاش ديروا ليه، غادي تشدوا فرشيطه وغتبقاو تلعبوا كيف ما بغيتوا. انا درت هذا الشكل عجبني وهو اللي كندير ديما. بغيتو تبقاو هكايا تشغلطوا كذا اللي درتو كيجي ديكور زوين. انا ما غاديش نبقى نتحكم لكم في الديكور ديالكم، كل وحده وحسب الذوق ديالها، كل وحده شنو كتبغي، كل وحده شنو كتفضل. البنات هنا من بعد ما كنضيفو سنيده وانا ما باقياش كناكل المهم قلت لكم كنضيفو سنيده، كنضيفو 3 ديال البيضات، كنبقاو كنخلطوا. البنات ننصحكم ما تخليوش سنيده كتحسوا بها هكا قاطعه، كتبقاو كتخلطوا المقادير حتى كتحسوا بسنيده دابت، دونك كتحسوا بالخليط انه ولا سائل كومبليتمون وما بقاش داك سميتو ديك سنيده هكا كتحسوا بها حرشه ولا. المهم راه انايا نكفط نيت وجلست نيت ليها كنعجن داكشي مزيان باش منين نجي ندير الدقيق وندير الكاكاو ما يبقاوش دوك التفتيت حتى في الماكله ما يجوش دوك التفتيتات ديال السنيده. المهم هذه هي السر في هذه الوصفه هذه، وكتجي صراحه طلعت شي حاجه اللي زوينه وغريبه. الشكلاط كتجي غزاله وخاصه كتجي فيها لوغو ديال الكاكاو وكنديروا لها الشوكولا نواخ. المهم كتجي زوينه بزاف. كنبقاو كنديروا نخلطوا حتى السنيده كتذوب وكنزيدوا نص كاس ديال النيدو، النيدو. المهم اللي بغيتو نص كاس 2 معالق على حساب. انا كنفضل نزيد لها نص كاس حيت كيجيبها كتجي هشيشه. وهاد الحلوه نصحكم بالنسبه للفران ردوا ليها البال مزيان حيت فيها الكاكاو كيصحابكم نتوما بلي هي باقي كيصحابكم بلي هي باقي خضراء، ولكن هي راه كتكون طايبه وما تخليوهاش بزاف لتحت تحمر حيت ما غيبان لكمش الفرق حتى غتحرق. دونك ردوا معاها البال بزاف وصحاب. كنزيدوا الكاكاو البنات. انايا درت 3 ديال لي ساشي ديال الكاكاو على حسب نتوما واللون اللي بغيتو تبقاو تخليوها هكاك بيضه ماشي مشكل. كاين اللي ما كيبغيش لوغو الكاكاو، المهم على حسب الذوق ديالكم نتوما. انايا كنفضل انها تكون فيها الكاكاو علاش حيت اللوغو ديال الكاكاو والشوكولا نوار كيجيو غزالين وكتجي زوينه بزاف. المهم هنا قلت لكم على حسب الخليط ديالكم، على حسب لا كونتيتي اللي دايرين. انا درت لا كونتيتي اللي 3 البيضات كاس زيت كاس سنيده وكذا. كاين اللي بيضوبل كاين اللي بيدير قل على حسب شحال نتوما في الدار. انا فضلت انا ندير 3 ديال الكاكاو صافي. هنا زدت الدقيق وغادي تبقاو كتشوفوا الدقيق على حسب نتوما ليكم العجينه ما تكونش قاطعه وما تكونش مرخوفه بزاف اللي تبدا تكور لكم في يديكم. ومن الاحسن ما تقصحوهاش البنات باش طفل العضه في المذاق ما تجيكمش قاطعه تكون هشيشه ورطبه. انا اكتفيت درت 2 ديال لي ساشي ديال الكاكاو ولكن زدت واحد في الاخر حيت بغيت يكون لون غامق. وكنديروا خماره حمراء ديال الحلويات ما تنساوهاش صافي. البنات انا كان عندي شكيلات اخرى في راسي ولكن دابا واحد اللعيبه واحد لاستيوس زوينه. المهم هذا ديال العصاره، انا ما عنديش ديال العصاره العاديه وخديت ديال العصاره ديال الضو. المهم شدا غتكوروها عادي وغادي تجيبوها في الوسط وغادي توركوا عليها وغادي تعطيكم هذا الشكل. شوفوا الشكيلات الاخرين راه تبارك الله حاولنا صافي. وكاينه طريقه اخرى اللي ما عندوش هادي، كاين هذا ديال خلاط داكشي تجيبيها تكوريها كويره تجي تتوركي عليها تخرج لكم هكا. ممكن يجي الشكيلات. انا غادي ندير النواه ومن بعد ملي غندخلها طيب راه غندير الشوكولاط هنايا. الشوكولاط كحل غنكبو في وسطها يعني غتكون واحد الحفيره وغادي نخربقها بالشوكولاط بيض. دونك خليكم مع الديكور راه غادي نوري لكم من بعد. بنات غادي نديروا الحلوه الثالثه بما خديتي راه في الفران بما خديت غادي نذوق. شوفوا بحال غادي نذوقوها بالشوكولاط الكحل وغادي نذوقوها نضربوها بالشوكولاط الابيض. والحلوه الثالثه حلوه الفرماج. دونك فيها الفرماج. اول حاجه غادي نحتاجو نص كاس ديال الزيت
غادي نديرو ثاني حاجه الزبده. الزبده رابعه، المهم على حسب مارغريتا 250 غرام. 250 غرام رابعه. غنزيدو 3 المعالق ديال السكر، 3 المعالق ديال السكر الثقيل، وغادي نحكو الزبده مع الزيت مع السكر الثقيل. عرفتي الزبده كديرها في الثلاجه غتلقى مشكل. البنات دابا ديك الزبده نعكها مزيان و تدخل فيها هذاك السكر والزيت. دابا غادي ندير البودامون ياغورت ديال الفاني، غادي نزيدو غادي نخلطو. البنات غادي نبقاو نزيدو 3 فرماجات، اي فرماج عندكم اي نوع عندكم. دابا عرفتوا لكم حاجه عندكم ديروها. غنديروا 3 ديال الفرماجات غيعطيو واحد الذوق زوين ومن طون غيشي لنا الطابلي ديالنا. كبيداتي كان عندي صراحه الله واحد الشكل اخر لهاد الحلوه ديال اللي درت فيها الكاكاو، ولكن اخر فرصه جات انا ندير لها هاد الشكل اخر. صراحه ما خيبش ليا الطن ديالي، جات غزاله جات زوينه في المنظر كما كتعرفوا. العين كتاكل قبل من الكارش وجات زوينه. خديت شويه باش نسقطرها فوقها، غنحطهم كاملين فوق شويه، غادي نحطهم ينشفوا شويه، غير شويه يلصق عليهم داك الشوكولا نوار، وغادي نجيب الشوكولاط الابيض وغادي نبقى ندوبو، وغادي نبقى ندوز خطيطات عليها بالشوكولاط الابيض. جات زوينه صراحه الله، جات زوينه في المنظر وبنينه. صافي هادشي اللي كان. فقط انا كنت باقي ما حمرتوش، فقط دابا كنمونطي لكم باقي الحبه ما محمراش. غادي ان شاء الله نفطر مورا الفطور عاد غادي نحمرو، غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو، غنوريكم الشكل النهائي ديال هادشي كامل، وغادي نوريكم دابا الفقاس قبل ما يتحمر. تشوفوا الكميه اللي خرجت لي.